سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة ويلقاكم الفيديو باتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. نقول لكم توحشتكم توحشتكم بزاف، ما تامنوش عقلكم شحال توحشتكم. وشكرا كاع خواتاتي اللي كانوا يسقسوا عليا، اللي خلاو لي les commentaires تاعهم. نقول لكم ربي يخليكم وربي يحفظكم ويحفظ لكم صحتكم. واليوم راح نقول لخواتاتي السبب الغياب تاعي على القناة. وقبل ما نقول لكم السبب ولا قبل ما نبدا معكم la vidéo، نقول لكم فضلا وليس امرا ما تنساو j'aime للقناة وتعليق. تعرفوا باللي كان الغياب طويل عليها والاشعارات ما غاديش يوصلوا كاع للمتابعين، وتانيك هكا ما يقترحش اليوتيوب الفيديو نتاعي. donc فضلا وليس امرا خلوا لي هذاك ال j'aime ولا خلوا لي commentaire، كتبوا لي شراكم باغيين، المهم ديروا لي تعليق ولا. وكيما راكم تشوفوا معايا في الفيديو، الطرقان والاخضرار والطبيعة الشابة، وكما نقولوا بلادنا شحال شابه وشحال حلوة. هنا كانت الرحلة تاعي لولاية جيجل، كنت قعدت فيها 2 jours، صراحة ما شبعتهاش. شوفوا كي النهار كي الليل، ما شبي نقول لكم، زعما ولاية شباب بزاف، فيها مناظر خلابة، ما تحسوش كاع رواحكم راكم في الجزائر. شوفوا انا اندهشت، زرت شحال من بلاد وزرت شحال من ولاية، تقريبا راني ولاية الجزائر كاع راني دايرتها. كانت بقيت لي جيجل ما شفتهاش، كنت نفوت عليها غير طريق، بصح قعدت فيها 2 jours. شنو نقول لكم، زعما اللي راهم يروحوا منا لوهران ويكومبو في جيجل، نقول لهم خواتاتي عندكم الصح. هنا كنا في هذا الاوتيل تاني، كش نقول لكم، فيه واحد المنظر، منظر شباب. هذه الصباح بكري نط نصور لخواتاتي. شوفوا لي المنظر هذاك تاع البحر، ديك النظرة الشابة. les hôtels تاعهم ما شاء الله نقيين، هما تانيك ما تامنوش عقلكم. شوفوا صراحة زعما ما بين وهران وما بين جيجل نقاوة نقاوة في كلش، بلا ما ندخلوا في les détails. ناس محترمين، ناس نقيين، تتمشوا en famille، تريحوا en famille، ما كان اللي يديرونجيكم، ما كان ما تشوفوش هذوك المناظر اللي حنا كاع ما نبغوش نشوفوهم. المهم ما نعيا نشكر لكم في ولاية جيجل وما غاديش نكمل. نتمنى ان شاء الله كاع تزوروها وتشوفوها كيما شفتها انا. هنا هذاك الفطور تاع الصباح، انا ما بغيتش نهود لتحت، ما بغيناش لتحت نهودو نفطرو، donc طلعوا لنا الفوقا، بغينا نفطرو à l'aise تما وحدنا. وهذه جيجل في الليل، شوفوا في الليل كي شابه. عاد كينا ما رحناش حنايا في الصيف، رحنا كما نقولوا راه عندي غير واحد 15 jours هكا ملي رحت لها. شوفوا لي الطريق تاعها كي دايرة شابه بزاف، الجبال تاعها ما نقول لكمش. شوفوا المهم انا شكرت لكم، نتمنى تزوروها وتشوفوها، واني متاكدة بلي غادي تعجبكم. ونولوا للسبب الغياب تاعي على القناة، هو كان المرض خواتاتي. كان عندي مشكل تاع المرارة، درت opération تاع قلعت المرارة، كان عندي فيها الحجر وجاوني les crises تاعها. شوفوا بداوني تقريبا من السيمانة الاولى، هي جاتني سيمانه قبل رمضان، وقالوا لي راه عندك غير كي فوت، قالوا لي زعما عندك l'estomac تاعك راها طايبه، ومعاود قالوا لي عندك المصران، حتى جاتني هذيك la crise اللي ما بغاتش تروح لي. قعدت ندير في les Spasfon ما يروحوليش les crises، donc داروا لي برية عند ال radiologue، لقى عندي زوج حجرات رقاق، وحده كانت راحت لي في القناة، هربت لي في القناة الصفراويه، وطلعت لي الانزيمات تاع الكبد. سما كلشي شغل هذيك الحجرة هي اللي طلعت لي الانزيمات تاع الكبد، مرضت لي الكبده، جات لي جاني بوصفير منها. المهم قعدت 15 jours باش كيما نقولوا هودوا لي غير هذيك المادة الصفراويه والانزيمات ضبطوهم لي. المرارة قالوا لي ما نقلعوها لكش مادام راهي طايبه، لازم حتى كيما نقولوا هذاك الالتهاب ينقص بعد العيد. سما هذه 15 jours فوتها، 15 jours الاولى تاع رمضان فوتها في ال clinique، وال15 jours الزوجة قعد كل 2 jours نعاود نولي نقعد على جال الحجرة باش يقلعوها، كيما نقولوا باش تهود لي. donc كانوا باغيين يقلعوها لي بالمنظار، لاخر لحظة كانت هودت، سما تهنيت من هذيك العملية الاولى. بعد العيد غير بسيمانه برمجوني للعملية تاع المرارة، زدت قعدت 3 jours عندهم تانيك. donc هذه هي السبب الغياب تاعي، هي المرارة هي اللي بعدتني عليكم. المهم درك راني الحمد لله، والله يشافي كل مريض والله يشافي كاع مرضانا. هذا هو السبب الغياب نتاعي على القناة وعليكم. وهنا نجو للفقرة اللي تعجبني انا وتعجبكم انتم تانيك، هي فقره المشتريات. كما راكم تشوفوا هذا ال service كنت شريته من العلمه من جيجل، درت سطيف، واكيد. دخلت للعلمه تاني فوت فيها واحد demi-journée تاني شابه، درت هذوك الحواني تحسبوا مدينة جديدة كيما المدينة الجديدة تاعنا. شاو الاسعار زعما انا بانوا لي تقريبا غير كيف كيف، زعما بالك بكري ولا كانوا الاسعار منخفضة، بصح دروك راهم الاسعار غير كيف كيف، surtout في الاواني انا نساوم بزاف زعما المواعين وكاع بانوا لي غير كيف كيف. كيما هاد service كنت خلصته 1 مليون 800، سما هنايا تانيك تقريبا نفس السعر، هنا لقيته تانيك 1 مليون 700، ماشي متباعدين بزاف. donc جبته هذا يجو فيه ثلاثة تاع كاسرونات، ثلاثة طناجر، ثلاثة مقالي. هنايا غير جيت بديت نصور لكم، سما صوالحه ما راهمش كاع مركبين، دوك كي يركبهم لي الزوج نوريهم لكم في الفيديو كاع كيما نقولوا complet. هنا كيما راكم تشوفوا هادو المقالي نتاوعه، ودوك نوريكم تانيك الكاسرونات جايين متان، وتانيك هاد la marque مليحة زعما. خواتاتي اللي راهم متحيرين ويبغوا يشرو هكا les services وما يعرفوش les marques، هاد la marque شابه بزاف. جايين القطع تاعهم سيليكون، فيه داك السيليكون ما ينحرقوش، ما اليدين تاعهم تانيك هذاك ال bois تاعهم ما تامنوش عقلكم، parce que هاد ال service عند ماما راه عندها فيه 4 راه طيب عليه، زعما شغل طيب بيه كل يوم وقاعد لها غير هو ما نحرقو دوك اليدين، ما تخبشت هذيك كيما نقولوا البنتوره تاعهم ما والو. وهادو طناجرهم تانيك القطع كيف كيف زعما série كيف كيف، série واحد. donc هادو تاني كيجو فيهم 3 طناجر، 3 كاسرونات و3 امقالي. هادو كيما قلت لكم مازال ما راهمش مركبين. وكنت شريت تانيك هادو يديروا فيهم الخبز، دوك تشوفوهم معايا تانيك هما ال matière تاعهم، نظن بالخشب هكا. جبت 4، جبتهم في ال noir parce que c'est عندي service في ال noir وال doré، donc جبت كي من هكا 4. جبت تانيك هاد البلاطويات هكا للفاطور الصباح وكاع، قلت نحطهم هكا غير ليا انا. جبت هذاك ال série تاع الخدامة تانيك، كان عاجبني كان مهبلني شا ولا ما لقيتش les couleurs زعما. جبت هكا argent noir. انا الكوزينة تاعي كيما نقول cafetière تاعي وال pétrin وكاع هادوك جايين عندي انا في ال rouge، donc كنت باغية الغوج بصح ما لقيتش. هي جبت غير كي من هكا، ها ولا راني حليته قدامكم وركبته. شوفوا كيفاش جاي argent noir. قالوا لي هاد ال matière زعما ما تتصداش وحاجه مليحة. donc السعر تاعه كنت خلصتهم 350، وهادوك تاع الخبز خلصت الوحدة 50000. وهذاك البلاطو فيهم زوج، واحد صغير واحد كبير واحد متوسط، خلصتهم 70000. هذه بالنسبة للاسعار. donc وهنايا ها ولا هاد الطناجر هكا راهم راكبين، شوفوا جايين شابين وفيهم les couleurs، فيهم الموف، فيهم الغوج وفيهم ال noir. بصح انا اللي عجبوني في ال noir هادو الطناجر تاعهم. دوك نوريكم تاني كم قاليهم كيفاش ركبنا، كيما نقولوا كي ركبناهم تانيك، كيفاش يجوا، وتانيك الكاسرونات نتاعهم. هنا راني نحلكم نوريكم الغطاء زعما باللي الغطاء متين، وهذاك الاخر السيليكون تاعها، السيليكون تاعه تانيك متين. وهادو الطناجر المقالي وانا نقول تانيك 3، تجي الكبيرة المتوسطة والصغيرة. و راني نوريكم انا بالوحدة هنايا، غير سمحوا لي في التصوير راني نصور بيد وراني نوريكم ابيض. هادو تانيك الكاسرونات تانيك، شوفوا، حاجة مليحة تانيك، حاجة شابه. هادي بالنسبة للمشتريات تاعي من العلمه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم وعجبكم المشتريات، ونقول لكم تهلاو لي في رواحكم وسلام.